الو، انت مو قلت لي تريد تساعدني؟ قولي. انا ما اريدك تساعدني الي، اريدك تساعد الناس اللي هنا يريدون اكل، واكو وحده حامل تحتاج دواء. زين انت هاي الحامل شنو مخليتها؟ طلعيها. ساعدني اول شيء وبعدين نتفاهم. الاكل والدواء راح يوصلك، بس اريد الحامل. تمام، بس ما اوعدك.